يقول ابن بابويه القمي: اعتقادنا أن القرآن الذي ينزله الرب عز وجل على نبيه محمد عليه الصلاة والسلام هو الموجود الآن، وهو ما في أيدي الناس ليس بأكثر من ذلك، ومن نسب إلينا أن نقول أكثر من ذلك فهو كاذب. ويقول المفيد: إن الأخبار قد جاءت مستفيضة عن أئمة الهدى من آل محمد عليه الصلاة والسلام باختلاف القرآن، وما أحدثه بعض الطاعنين فيه من الحذف والنقصان. هذان قولان مختلفان ومتعارضان صدرا من شيخين من شيوخهم يجمعهما وحدة الزمان والمكان ويتفقان في الهوية المذهبية، بل إن هذا المفيد هو تلميذ لابن بابويه القمي. ونجد أن تلميذين من تلامذة المفيد ومن أكبر شيوخ الشيعة وهما الطوسي وابن المرتضى يقولان بما قاله ابن بابويه، وأن مذهب أهل التحقيق من الشيعة إنكار هذه الفرية. وأول كتاب تسجل فيه هذه الفرية هو كتاب سليم ابن قيس، وهو أول كتاب ظهر للشيعة كما يقول ابن النديم وغيره، وقد أكثر الشيعة من مدحه وتوثيقه والثناء عليه. البداية كانت بكتاب سليم وبروايتين فقط، ولكنها بداية قوبلت بالرفض من بعض الشيعة، فهذا يعني الحكم بالموت على هذه المقالة. لولا أنه جاء في القرن الثالث من تبنى هذه الأسطورة وزاد عليها، حين جاء شيخهم علي بن إبراهيم القمي وصرح بها في مقدمة تفسيره، ولهذا قال شيخهم الكاشاني إن تفسيره فيه غلو. ومن بعد القمي جاء تلميذه الكليني الملقب عند الشيعة بثقة الإسلام ومؤلف أصح كتاب من كتبهم الأربعة المعتمدة في الرواية، حيث روى من أخبار هذه الأسطورة الشيء الكثير، ولهذا قرر الكاتبون عنه عند الشيعة أنه كان يعتقد التحريف والنقصان في القرآن، لأنه روى روايات في هذا المعنى في كتابه الكافي. والكليني عند شيوخ الرافضة في أعلى درجات الصحة، لأنه كان معاصرا للسفراء الأربعة الذين يدعون الصلة بمهديهم الغائب المنتظر. وقد صدر حديثا كتاب اسمه صحيح الكافي، جرد من الروايات التي تمس القرآن، بل حذفت أبوابا بكاملها مع أحاديثها. لكن في تفسير العياشي وجدت أسطورة التحريف مكانها في مواضع كثيرة ومتفرقة، وتفسير فرات نقل من أخبار هذه الأسطورة أيضا. ومن هذا القرن محمد بن إبراهيم النعماني، الذي روى في كتابه الغيبة طائفة من الروايات في هذا الافتراء، وهو عندهم من أجل الكتب وأثبتها. ومن المتحدثين في هذه الفرية أبو القاسم الكوفي، وقد نسبته بعض كتب الاثنى عشر إلى الغلو، وشهد على نفسه في كتابه الاستغاثة بأنه على هذا المنهج المضل. ومن بعد هؤلاء نرى شيخهم المفيد سجل في كتابه أوائل المقالات إجماع طائفته على هذا المنكر، ونقل بعض أخباره في بعض كتبه كالإرشاد. وفي القرن الرابع أعلن كبير شيوخهم ابن بابويه القمي براءة الشيعة من هذه العقيدة، وكذلك الشريف المرتضى الذي كان ينكر هذه المقالة ويكفر من قال بها كما ذكر ذلك ابن حزم. وقد أنكر ذلك أيضا شيوخ الشيعة كالطوسي والطبرسي، وكذلك استنكر هذه المقالة الطوسي صاحب كتابين من كتب الحديث الأربعة المعتمدة عندهم. وفي القرن السادس تولى إثارة هذه القضية مرة أخرى الطبرسي صاحب الاحتجاج، وسطر مجموعة من رواياتهم في ذلك، وزعم في مقدمة كتابه أنه لم يذكر إسنادا في أكثر رواياته لأنها محل إجماع أو مشهورة عندهم، فقال: ولا نأتي في أكثر ما نورده من الأخبار بإسناد، إما لوجود الإجماع عليه، أو موافقته لما دلت العقول إليه، أو لاشتهاره في السير والكتب بين المخالف والمآلف. وقد كان هذا الطبرسي المجاهر بهذا الكفر من معاصري أبي الفضل الطبرسي، صاحب مجمع البيان الذي ينكر هذه المقالة ويبرئ الشيعة منها. ويبدو أن إنكار أولئك الأربعة كان له وقعه، أو أن القضية أصبحت سرية التداول، فلم نشاهد نشاطا ملحوظا لبعثها وترويجها بشكل ظاهر وكبير إلا في ظل الحكم الصفوي الذي شهد إثارة لهذه الأسطورة واختراع روايات لها وترويجها أشد مما كان في القرن الثالث،
حتى يلاحظ أن هذه الأسطورة التي بدأت بروايتين في كتاب سليم أصبحت كما يعترف شيخهم نعمة الرب الجزائري أكثر من 2000 رواية، حيث إن شيوخ الدولة الصفوية كالمجلسي في بحاره والبحراني في البرهان وآخرين تولوا نشر هذه الفرية على نطاق واسع في ظل الحكم الصفوي. وفي آخر القرن الثالث عشر ألف شيخهم حسين النوري الطبرسي كتابا في هذا الكفر، جمع فيه كل ما لهم من أساطير في هذا الباب وسماه فصل الخطاب في إثبات تحريف كتاب رب الأرباب، وجمع فيه رواياتهم المتفرقة وأقوال شيوخهم لإثبات أن الشيعة تقول بهذا الكفر. وقد أبان عن غرضه في مقدمة كتابه فقال: هذا كتاب لطيف وسفر شريف عملته في إثبات تحريف القرآن وفضائح أهل الجور والعدوان، وأودعت فيه من بدايع الحكمة ما تقر به كل عين، وأرجو ممن ينتظر رحمته المسيئون أن ينفعني به في يوم لا ينفع مال ولا بنون. وقد قام فئة من شيوخ الشيعة المعاصرين يتبرؤون من هذه المقالة وينكرونها كالبلاغي في آلاء الرحمن، ومحسن الأمين في الشيعة بين الحقائق والأوهام، والخوئي في تفسيره البيان وغيرهم. بعدما عرضنا للكتب التي نقلت هذه الأسطورة، نبدأ في بيان بعض مضامينها وصورة البداية لهذه الفرية، وكيف تطورت وبماذا انتهت. ونبدأ فيما تضمنه أول كتاب للشيعة وهو كتاب سليم بن قيس، حيث نجد الصورة لهذه الفرية في بدايتها، فترد هذه المسألة في روايتين طويلتين يتعلقان بموضوع إمامة علي. فتذكر الرواية الأولى والتي يرويها ابن عياش عن سليم، وفيها أن عليا لزم بيته حتى جمع القرآن وكان في الصحف والرقاع، واعتذر عن المسارعة إلى بيعة أبي بكر بانشغاله بجمع القرآن فقال: إني آليت على نفسي يمينا ألا ارتدي رداء إلا للصلاة حتى ألف القرآن وأجمعه. ومثل هذه الدعوة وردت في بعض كتب أهل السنة، ولكنها لم تثبت بسند صحيح. هذا وتصف رواية سليم جمع علي للقرآن بأنه لم يكن كله قرآنا، بل جمع تنزيله وتأويله والناسخ والمنسوخ منه. ولكن الرواية لم تكتفي بهذه الدعوة، بل قالت بأنه جاء به إلى الصحابة ودعاهم إليه، فقال عمر: ما أغنانا بما معنا من القرآن عما تدعونا إليه. وإذا كانت رواية سليم تكتفي بما أسلفنا، فإن رواية الاحتجاج تضيف إليها فصلا جديدا يقول: ثم أحضروا زيد بن ثابت فقال له عمر: إن عليا جاء بالقرآن وفيه فضائح المهاجرين والأنصار، وقد رأينا أن نؤلف القرآن ونسقط منه ما كان فضيحة وهتكا للمهاجرين والأنصار. فأجابه زيد إلى ذلك ثم قال: فإن أنا فرغت من القرآن على ما سألتم، وأظهر علي القرآن الذي عنده، أليس قد بطل كل ما عملت؟ فقال عمر: ما حيلته دون أن نقتله ونستريح منه؟ فدبر في قتله. ثم يشرح في موضع آخر محاولة القتل المزعومة وتكليف خالد بذلك، وأن أبا بكر تأسف وتراجع عن هذه المؤامرة خشية عواقبها، فقال وهو في الصلاة: لا تقتله يا خالد. ثم تواصل هذه الأسطورة فصولها فتذكر محاولة عمر لاستدراج علي وخداعه بدعوته إحضار القرآن حتى يعملوا به، وذلك محاولة منه لتحريف مصحف علي، وأن عليا رفض ذلك، وأن عمر سأله متى أوان ظهوره، فقال إنه سيظهر مع القائم من ولدي، يظهره ويحمل الناس عليه فتجري السنة به. والرواية الأخرى في كتاب سليم تشبه الرواية الأولى وتزيد عليها بسؤال من طلحة لعلي: لماذا لم يخرج القرآن الذي معه؟ وسكوت علي عن الإجابة ومضيه في حديث عن أحقيته بالإمامة. ولكن طلحة يسأله مرة أخرى فيقول: ما أراك يا أبا الحسن أجبتني عما سألتك عنه، ألا تظهر القرآن للناس؟ قال: يا طلحة عمدا كففت عن جوابك، فأخبرني عما في كتب عمر وعثمان، أقرآن كله أم فيه ما ليس بقرآن؟ قال طلحة: بل كله قرآن. فقال: إن أخذتم بما فيه نجوتم من النار ودخلتم الجنة، فإن فيه حجتنا وبيان حقنا وفرض طاعتنا.
فهذه الرواية عند سليم تعرض عن الطعن في القرآن بطريقة صريحة، بل تؤكد بأن كل ما فيه قرآن، وأن فيه بيان حق أهل البيت وفرض طاعتهم، على حين أننا نجد روايات عندهم تناقض هذا وتقول: لولا أن زيد لم ينقص في القرآن لما خفي حقنا، وتقول: لو قرئ القرآن كما أنزل لألفينا فيه بأسمائنا. وفي تطور آخر بدأت هذه الأسطورة تتخذ شكلا عمليا ويزاد في أخبارها ورواياتها على يد القمي وتلميذه الكليني، وهذان الرجلان هما ممن أرسى دعائم هذه العقيدة الباطلة وعمل على ترويجها ونشرها والإكثار من الحديث عنها. فبدأوا بإقحام اسم علي بعد أي آية فيها لفظ وأنزلنا إليك، وزيادة لفظ آل محمد حقهم بعد لفظ ظلموا، وزيادة لفظ في ولاية علي بعد لفظ أشركوا، وتغيير كلمة أمة بكلمة أئمة حيثما وقعت في القرآن. وإذا قارنت بين ما جاء في تفسير القمي والكافي من هذه الروايات، وبين ما ذكره شيوخهم المتأخرون كالمجلسي والجزائري، سوف تلاحظ أن روايات التحريف زادت عند المتأخرين. وعد الشيعة هذه المفتريات جزءا مما سقط من القرآن، فقد روى الكليني في الكافي أن القرآن الذي جاء به جبرائيل 17,000 آية، وآيات القرآن كما هو معروف لا تتجاوز 6,000 آية إلا قليلا، فهذا يقتضي سقوط ما يقارب ثلثي القرآن. ويقول مفيدهم: إن الخبر قد صح من أئمتنا أنهم أمروا بقراءة هذا القرآن، وأن لا نتعداه بلا زيادة ولا نقصان حتى يقوم القائم عليه السلام فيقرأ الناس القرآن على ما أنزله الرب عز وجل وجمعه أمير المؤمنين. وقال شيخهم نعمة الجزائري: قد روي في الأخبار أنهم عليهم السلام أمروا شيعتهم بقراءة هذا الموجود من القرآن في الصلاة وغيرها، والعمل بأحكامه حتى يظهر صاحب الزمان فيرتفع هذا القرآن من أيدي الناس إلى السماء، ويخرج القرآن الذي عند أمير المؤمنين فيقرأ ويعمل بأحكامه. ولقد كان لهذه الأساطير التي تدعو إلى إهمال حفظ القرآن أثرها في مجتمعات الشيعة، كما شهد بذلك الشيخ موسى جار الرب، والذي عاش بين الشيعة فترة من الزمن فلم ير من تلاميذ الشيعة وعلمائهم من يحفظ القرآن أو يعرف وجوه قراءاته، ورأى أن هذا قد يكون من أثر انتظار الشيعة إلى مصحف علي الذي غاب بيد قائم آل محمد عليه الصلاة والسلام. وقد اهتم بإشاعة هذه الفرية الكليني في كتابه الكافي، وعقد لها بابا خاصا بعنوان أنه لم يجمع القرآن كله إلا الأئمة عليهم السلام، وذكر فيه 6 روايات لهم، منها ما رواه عن جابر الجعفي إنه سمع أبا جعفر يقول: ما ادعى أحد من الناس أنه جمع القرآن كله كما أنزل إلا كذاب، وما جمعه وحفظه كما نزله الرب تعالى إلا علي والأئمة من بعده. وتذكر بعض أساطيرهم أن بعض الشيعة اطلع على هذا المصحف المزعوم فيقول: دخلت على الإمام الصادق فأخرج إلي مصحفا فتصفحته فوقع بصري على موضع منه فإذا فيه مكتوب: هذه جهنم التي كنتم بها تكذبان، فاصليا فيها لا تموتان فيها ولا تحيان. قال المجلسي يعني بها الأولين، أي أبا بكر وعمر. وإذا كانت هذه الرواية تسمح للأئمة بالاطلاع على ذلك المصحف المزعوم، فإن في الكافي رواية أخرى تخالف ذلك، حيث جاء فيه عن أحمد بن محمد بن أبي نصر قال: دفع إلي أبو الحسن مصحفا وقال: لا تنظر فيه، ففتحته وقرأت فيه: لم يكن الذين كفروا، فوجدت فيها اسم 70 رجلا من قريش بأسمائهم وأسماء آبائهم. وهذا المصحف الذي تتحدث عنه هذه الرواية مصحف سري محجوب لا يطلع عليه سوى الإمام، وهو يشير إلى أن من موضوعاته تكفير صحابة الرسول عليه الصلاة والسلام، فهو ليس كتاب الرب الذي نزل للناس جميعا والذي أثنى على الصحابة في جمل من آياته، بل هو مصحف تتداوله الأيدي الباطنية بصفة سرية وتنسب بعض أخباره لأهل البيت. يحتمل أن هذه الأسطورة نشأت عند الشيعة في القرن الثاني، والذي تولى نشرها بعض الغلاة،
وكان من أسبابها خلو القرآن مما يثبت بدعهم في الإمامة والصحابة وغيرهما. ثانيا، أكثر كتب الشيعة المعتمدة عندهم قد روت هذه الفرية، وجاءت معظم هذه الروايات صريحة في ذلك، لا يمكن حملها على أنهم يقصدون تأويل الآية أو بيان القراءات التي وردت فيها. ثالثا، ادعى جمع من شيوخهم استفاضة هذه الأساطير وكثرتها في كتبهم المعتمدة، وهذا طعن في كتبهم لا في القرآن، ولهذا حاول بعض عقلائهم الخروج بالمذهب من هذا المأزق الذي وقع فيه. ولكن هذه الأسطورة كانت رواياتها تزيد عبر القرون رغم إنكار المنكرين، وتبنى إشاعتها طائفة من الزنادقة الذين اندسوا في الشيعة. ولا ريب بأن من يقول بهذه الأسطورة فليس من الإسلام في شيء، ولا علاقة له بالقرآن ولا برسول الإسلام وأهل بيته، بل له دين آخر غير دين الإسلام.